السلام عليكم الاخوان، اليوم غنوريكم واحد القضية درتها في الخدمة. عندي ديك السبوطه صغيرة تقبتها، مشى مول الدار جاب دوك السبوطات الكبار، بانيلات دوك الكبار ديال الاخر ديال الدوشات étanches، بغا يركبهم في الكوزينة وما عندهمش ديك السكة اللي كتقرب ولا تبعد. راكم عارفين اش كنهضر، ديك السبوطات اللي فيهم ديك السكة هذه كبيرة ديال لاب. وشديت هذاك القبص وطراسيت على واحد الكرتونه داك العبار ديالها، وقطعت طراسيتها في القبص وقطعت داك العبار. ها انت بالمنشار قطعته مزيان، ها انت كيما كندير له، شوف ها انت كنقطع شوية بشوية شوية بشوية على ود داك العبار اللي طراسيت في الاول. صافي جبت دابا ال pince وبقيت كنضرب دوك الريوس طام بام بام بام، طار داكشي كامل مزيان. ها انت نعم سيدي، ها العملية كيفاش كتم. شوية قديت داكشي بالموس، ها انت نقيتو مزيان. ها هي دابا التقيبه وسعات. دابا نعم سيدي غادي نجيبو داك الخيط غادي ندينيديوه مزيان. ها انت كيما كتشوف، ها انت راه ما درتلوش داك، ها انت دينيديتو ما درتلوش داك الدومينو، حيت داك الدومينو كيتفسخ، اودي كيتحيد. اضطريت ندير له انا هاد بالسكوتش. ها انت شوف ما شاء الله داكشي يا سلام. ها انت نعم سيدي حنا درنا له السكوتش مزيان. شي سبوطه كيدايره ما عندهاش داك الودينات ديال العبار. ها انت باقا هي ركبات، شو كي جات la finition، اللهم بارك. يلا عطيوني الراي ديالكم في التعليق، نتسناكم، الله يعاونكم.